معقول جو البيت هيك؟ توعوني على مشاكل وبتنيموني على مشاكل، قالوا منزليني على بيروت اريح اعصابي، انا اعصابي فرطت. بدكم تضلوا عم تتقاتلوا لحتى تجيب الثالثة. الليلة جايتنا ضيفة كثير مهمة على العشاء. أطيب أكل لبناني رح تاكل من إيدي الليلة. ما في أطيب من الأكل السوري، رح أعمل لك أكل سوري. حبيبي السوري اللبناني. سوري. أنت ليه دايما ليه ما بتعملوا لبناني سوري؟